رؤي واسمعيني، اسمعي، الحياة صعبة ولازم نعيشها، بس بالأول خليكي قدها. يلا تعي آسيا، اسمعيني، انتي مفكرة انه لحالك اللي عم بتعاني بالبيت هون أو الوحيدة المظلومة؟ طلعي حواليك رح تلاقي كتار غيرك، بس هن مو مثلك لأنه ما حدا عم يهرب وعم بيواجه القدر. ليكي ما حدا بيستاهل بالكون انك تساوي مشانه هيك بحالك. انتي اسألي عن حالك وما تظلميها، لأنه ما حدا غيرك رح يوقف معك، ما حدا هامه اللي انتي فيه أصلاً. شو فهمتي؟ انقلعي من بيتي، يلا روحي يا وانتي كمال. لازم تعتمدي على حالك. كمال شوفي، لاحقيني تغلبي على ظروفك، خليكي قدها. يلا قومي من الفرشة يلا. كمال هدي شوي، ما اجيت لاعمل مشكلة. ابني انا ما بدي اشوف وشها. قلت انقلعي. كمال انا جاي لاشوف اسيا. اترك ايدي، انت شو عم تعمل؟ اتركني، واقف كمال، اتركني خليني احاكيك. بكسر رجلك اذا بترجعي مرة ثانية. اسيا، اسيا انت ما فيكي تضلي نايمة هيك وعم تهربي من مشاكلك طول عمرك، ولو توهمتي انه هيك بترتاحي بتكوني مجذوبة حبيبتي. لك ارجعي لسعادتك مثل الاول وكوني قوية وبتستاهلي الحياة. شو مشتاق لك يا بنت. اصحك تلمسني او تقرب علي، اذا بتلمسني مرة تانية بترك البيت وبمشي. ليش؟ انت مانك مرتي عم تنسي؟ كنت مرتك، بس هلا خدامة لهدى خانم. آسيا شوفي العالم همومة لفوق راسها، بس مو معناها يساووا مثلك. مرة تانية ما بتطلعي من غير ما تاخدي إذن مني، عم تفهمي؟ حرام يعني مرة روح شوف حدا من عيلتي كمان. رح أقول شغلة، الضعيف يموت أحسن، لهيك لازم تصيري قوية. الحل بإيدك، فهمتي؟ لازم ما تهربي، لازم تواجهي مشكلتك. ولك انت وعيلتك واخوك شو عمل معكم؟ شو عم بتساوي؟ عملت شي مع اخي كمان؟ روق روق، شو عم تعمل يا ابني؟ بعدي عني يا، انا مليت منها ومن عيلتها ومن اخوها لهالحقيرة. كمال لا بكفي، لا تعاقبه لابنك لانه امه هلا غلطت معك. لا تنسي معروفي هاد معك، وتذكري منيح يلي عملته. قومي لشوف، الولد بياخد برد. آسيا، هالبيبي الموجود ببطنك من حقه يعيش بسعادة وما بيعطيه إياها إلا أنتي وبس. إذا أنا طلبت منك تعملي لي شغلة بتطالعيها من روحي لتصير، وهلأ شو؟ أمك ما سخيتي فيها. شو؟ أعوذ بالله من هالحكي. جامعة شو يا بنت؟ ما دام رح تروحي تدرسي كنتي ضلي قاعدة عند أهلك. صرتي مرة متجوزة، فوه، لازم تخجلي وتستحي. شو هدول؟ شو هدول؟ دفاتره للعلم؟ لا لا استني، شو بدك فيهم؟ على الجامعة. من وين جبتيهم؟ ما قلت لك أنا مصمدة. شو هالحكي هاد؟ والله سمعة. ولك أنت عم تكذبي علي ولا؟ شبك نسيت إنها حامل؟ فهمني هلا شو اللي جابك وين هالرجال؟ ها؟ بتفوتوا غربة على بيتكم؟ مو خجلانين من هالعملة؟ ها؟ عم لك نقلع من هون قبل ما يجيب لك الشرطة، نقلع. بعدي. يلا روح، نقلع يلا. وينه؟ وينه الزلمة؟ هذا رح يضل راكد وراي، أنا رح طق. خلص ما في شيء. آسيا أختي أنا معك، قلت لك هالحكي من قبل وكمان برجع بقول لك طلق. أنا بربي ابنك، ما تاكلي هم، ما بخليكم تحتاجوا حدا، ما بدي إياكي تشوفي الظلم معه. مالك مجبورة تعيشي لآخر عمرك مع شخص ما بتحبيه. بالنهاية كل الناس ممكن تغلط، بس مو مضطرين يدفعوا الثمن لآخر عمرهم. أنت كمان مو مجبورة تدفعي ثمن اختيار. أمي بدي روح. رايحة هلأ تشوفي العاصم ما هيك؟ إيه رايحة. بس أنت متأكدة؟ فكري بالموضوع. روحي بنتي يلا وخلصي هالموضوع على خير. ميرفت استني، بدي اطلع شم شوية هوا. خير آسيا وين رايحة؟ ما بطول يا أمي، بدي أشوف أخي ونروح على المحامي أنا وياه. محامي شو بقى؟ شو ناوية تساوي؟ ما أنا قررت خلص أمي، بدي أنا طلقه لكمال. آسيا بنتي فكري شوي، فكري بالولد اللي ببطنك لساته، مين بده يربيه لهالولد؟ محلولة أمي، بربيه أنا، ومانو محتاج لهيك أب. يلا ميرفت. دخيلك يا ربي، شو عم بيصير بولادي بهالوقت يا الله؟ آسيا لو سمحتي استني شوي، ممكن أحكي معك؟ اسمعي. كأنه كبران بطنك. كيفه ابني، منيح؟ مناح شكلكن. آسيا اسمعي شو بدي أقول. ضروري نحن نصير لحالنا ببيت. ايه، وبيكبر ابننا ببيته. طيب إذا بدك أمي ما تجي لعنا ما تجي بلاها. شو؟ بوعدك آسيا، أنا بوعدك منفتح صفحة جديدة وعيلة حلوة منصير. ايه، ما رح أتدخل فيكي أبدا، وكل شي رح يكون مثل أوامرك. عقلت بقى يا بنت أنا، يعني من غيرك الأمور مو حلوة وتقيلة. ولسه حابب إنه أنا وابني سوا نلعب. يا آسيا عم بحلم أحلام كتير حلوة. احكي قولي. مثل ما كان عندي أحلامي كمان. ايه طيب منبلش من الأول لك. وصلنا للنهاية. نهاية شو آسيا؟ شو عم تحكي؟ بدي اتطلق منك، مفهوم؟ طلاق شو هاد؟ يعني لشو؟ ما بصدق. آسيا فينا نكون مبسوطين والله العظيم بعيوني. أنا وعدتك إنه ما عاد أتدخل فيكي ولا أمي بتتدخل بقى. آسيا، آسيا بس رح كون طيب ورجال منيح مشانك انتي. لو سمحتي ما تبعدي عني. كمال بكيتني دم وترجيتك كتير ما تعمل فيني هيك، ما شفقت علي. ندمان من قلبي، ندمان كتير، ندمان. كمان أنا ندمانة كمال، بس لأني تزوجت من رجال اغتصبني بيوم وما رحمني أبدا. لك أنا وأنت ما منزبط، أنت بشع كمال. الخير اللي عندك غلط والصح اللي عندك لعي. لك أنا لشو صدقتك ما بعرف، والخرابة اللي دخلتني معك عليها بتشهد على اللي عملته. آسيا سامحيني، رح كون بني آدم. ما بسامحك لموت. آسيا، آسيا لو سمحتي خليكي شوي واسمعي، بدي كون زلمة بوعدك. أصحك تلمسني بعد اليوم كمال، أصحك. آسيا. اسمعيني.